شيماء ورجينا الغراض الفخمه اللي في تيمو، شيماء ورجينا العروض، شيماء ورجينا، شيماء بدنا نجيب اغراض. ليكنوا يا جماعة انا عم ورجيكم، شوفوا والله شوفوا، هي لازم تكون عندكم، it's a must، خصوصا للناس الطلبة وهيك يعني، اللي ما عندهم جلايه بالبيت. شوفوا جلايه صحون صغيرة وسعرها كثير حلو، وغير عن هيك فيكم انكم تجيبوها مجانا ضمن العرض هلا اللي عامله تيمو. جلايه صحون صغيرة للطلبة، للناس يلي بس شخص واحد او شيء ما في داعي انه يجيبوا الجلايه الكبيرة، كثير كثير حبيتها. وعده شغلات ثانية للبيت كثير حلوة وفيكم تجيبوها مجانا ضمن العرض يلي عاملاه هلا تيمو. Guys هلا اذا فتوا عن طريق الرابط اللي حطيته لكم بصندوق الوصف او بال bio، لازم تفوتوا عن طريق الرابط يلي حاطه انا. اذا فتوا عن طريقه صدقوني في علكم فرصة كبيرة انكم تربحوا هدايا مجانية ما بتدفعوا ولا شيء، تربحوا قسيمة شراء بتوصل ل $100، وكمان كود خصم 30%. يعني شغلات كثير بتجنن يا جماعة، لا تروحوا عليكم الفرصة. دايما بقول لكم تيمو عامل عروض، لا تروحوا عليكم عروضه وفرصته.